بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة أرسله الأخ محمد فوريفر، فلو انت عندك اقتباس خطير حابب ان احنا نعرضه في هذه السلسلة تواصل معنا عن طريق طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. الأخ أرسل لي اقتباس، وجدت إن الاقتباس في موضوع معين، جمعت معاه اقتباسات تانية كانت موجودة في ملزمة فكرة شاملة عن الكتاب المقدس علشان نقوي الاستشهاد ونبين إن ده أمر متفق عليه عند النصارى الأرثوذكس والكاثوليك والبروتستانت. الفكرة اللي احنا عايزين نأكد عليها هي فكرة جوهرية في غاية الأهمية، متعلقة بنقد الديانة المسيحية بشكل عام، من خلال إقرار المسيحيين بأن الكتاب المقدس هو أهم مصدر من مصادر التشريع، وهو أهم مصدر بيقيم على أساسه العقيدة المسيحية. مع هذا الاعتراف، لو أثبتنا تحريف الكتاب المقدس، ولو أثبتنا أن الكتاب المقدس ملوش مصداقية ولا موثوقية، يبقى احنا هدمنا العقيدة المسيحية بغض النظر عن ما هي العقيدة المسيحية. في الحقيقة حسب وجهة نظر المسيحيين فيما يخص كيفية إثبات صدق العقيدة المسيحية، الموضوع ده فيه تفاصيل كثيرة وممكن يكون معقد بشكل ما، وممكن تجد ان في خلاف حول هذا الموضوع ما بين الأرثوذكس والكاثوليك من ناحية، اللي بيقبلوا مصادر كثيرة مختلفة اللي هم بيسموه التقليد، والبروتستانت من ناحية تانية اللي ما بيقبلوش غير مصادر محددة ضيقة ومحدودة من التقليد، اللي أهمها وعلى رأسها الكتاب المقدس. لكن على كل حال بنأكد على ان الأرثوذكس والكاثوليك والبروتستانت بغض النظر عن مصادر التشريع المسيحي المختلفة، فهم الثلاثة بيقروا بأولية الكتاب المقدس، وإن الكتاب المقدس هو المصدر الأول والمصدر الأهم والمصدر الأقوى، وإن لو حصل خلاف لازم نرجع له هو في الأساس علشان نحسم أي خلاف عقائدي. وبالتالي حتى من وجهة النظر الأرثوذكسية أو الكاثوليكية، لو قبلنا فكرة إن الأرثوذكس والكاثوليك عندهم مصادر أخرى غير الكتاب المقدس، إلا إنهم المفروض بيقروا إن الكتاب المقدس هو أقوى مصدر. وبالتالي لو احنا أثبتنا إن أقوى مصدر ملوش مصداقية أو موثوقية، يبقى كل المصادر الأخرى تنهدم إن ما كانتش أصلا مبنية عليها، وهي دي فكرة الأولية والأهمية. حابب برضو أكد على نقطة، لأن الكثير من المسيحيين يمكن بيحفظوا الكلام ومش بيفهموا الواقع. الكثير من المسيحيين بيقولوا والله احنا اتنقل لنا الإيمان قبل ما يتم تدوين الكتاب أصلا، ومسيحيين كثر بيقروا بده أو بيدعوا ده وبيزعموا ده. احنا كمسيحيين قبل ما العهد الجديد يتكتب أصلا احنا كنا مؤمنين بالعقائد المسيحية. هتنزل وأقول ماشي، مع التأخر والبعد الزمني ومع وجود الخلافات والانشقاقات الكبرى اللي حصلت، اللي أدت إلى وجود الأرثوذكس والكاثوليك والبروتستانت، وهذه الانشقاقات والخلافات التي أدت إلى الحرم والإقصاء والتكفير، إن كل طائفة بتشوف إن الطائفة التانية لا، ما ليست هي على العقيدة المسيحية الحقيقية التي تدخل صاحبها الجنة. الأرثوذكس هم اللي هيخلصوا مش الكاثوليك والبروتستانت، الكاثوليك هم اللي هيخلصوا مش الأرثوذكس والبروتستانت، البروتستانت هم اللي هيخلصوا مش الكاثوليك والأرثوذكس. ويمكن يعني جانب البروتستانت من فكرة، يعني الموضوع برضو فيه تفصيل، لكن قطعا ولا شك محدش يقدر ينفي ان فيه حرمات، فيما معناه ان الموضوع كبير. طب دلوقتي في سنة 2022 أو قبلها بشوية أو بعديها، لو احنا عايزين نعرف ما هي العقيدة الحقيقية المسيحية الصحيحة، ما هو المصدر أو المرجع اللي نقدر نرجع له علشان نعرف العقيدة الصحيحة، ادعاء إن احنا تلقينا الإيمان قبل الكتاب، ده ادعاء كان ينفع في وقتها. إن انت لو كنت موجود في القرن الأول قبل التدوين، فانت وصلت لك العقيدة المسيحية قبل ما الكتبة يدونوا، ماشي، هنشوف بقى وصلت لك ازاي وايه هي الروايات ومش
لكن احنا دلوقتي عايزين نعرف ما هي العقيدة المسيحية. هيقول لك اهم واقدم واوثق واصح هو الكتاب المقدس. لو العقيدة دي مش موجودة في الكتاب المقدس، ملهاش اساس في الكتاب المقدس. وخلي بالك يعني فكرة ان يكون ليها اساس، الموضوع ده برضو فيه تفصيل كبير، وزي ما قلت قبل كده كتير في سلسلة مدخل إلى دراسة المسيحية، اللي هي حبة تحت قبة. هو عاوز يبني قبة فيقول لك أصلها حباية في الكتاب المقدس. مش الكتاب المقدس بيقول صلوا؟ احنا بقى هنخترع كل تفاصيل الصلاة. مش الكتاب بيقول مثلا صوموا او ان التلاميذ احنا بقى هنخترع كل تفاصيل الصيام. ما علينا. برضو في نقطة مهمة جدا جدا، بغض النظر عن ان احنا محتاجين نص نرجع له علشان ناخد منه العقيدة، بيتفتح باب مشكلة تانية في غاية الأهمية، وهي مشكلة التفسير. المسيحيين ادعوا كثيرا ان الهراطقة ما بيرجعوش للكتاب المقدس علشان يقتبسوا منها عقائدهم، وده كذب ومن أبطل الباطل. طيب إذا كان الأرثوذكسي بمعنى صاحب الإيمان السليم القويم المستقيم هيرجع للكتاب المقدس عشان يقتبس منه، والمهرطق الكافر المنحرف هيرجع برضه للكتاب المقدس عشان يقتبس منه، ده له فهم للنص وده له فهم للنص، هنعرف منين الفهم الصحيح للنص؟ السؤال ده بيوضح فارق جوهري ما بين الإسلام وكل الطوائف الإسلامية من جهة، والمسيحية وكل الطوائف المسيحية من جهة، أو اليهودية وكل الطوائف اليهودية من جهة. فكرة إيه؟ إن أنت في الآخر في الإسلام وحده عندك التراث والتاريخ الكافي اللي يخليك ترجع لورا لغاية مؤسس الدين وأتباعه، فتعرف مؤسس الدين وأتباعه كان إيه اعتقادهم، فتعتقد كما اعتقدوا، وخلاص يبقى أنت كده على حق قطعا ولا شك. مفيش حد عاقل هيقول ان مؤسس الدين واتباعه اعتقادهم ده كان غلط، هم اللي اسسوا الدين، اكيد اللي يخالفهم هيبقى غلط وهم اللي صح. لكن الفكرة ان المسيحية ما عندهاش التراث والتاريخ الكافي علشان نرجع نشوف كتبة اسفار العهد الجديد قصدوا ايه من الكلام اللي هم كتبوه، وكذلك اليهود وكذلك كل الاديان الاخرى الباطلة. ففي النهاية لو تم إثبات عدم مصداقية وموثوقية الكتاب المقدس يبقى احنا هدمنا المسيحية أيا كانت هذه المسيحية، لأنه هو المصدر الأهم والأوثق والأقدم والأصح. فيبقى أنت لو هدمت القاعدة كل حاجة بعد كده هتقع. أول مرجع هنقرأ منه النهاردة مرجع اقتبسنا منه قبل كده، على عتبة الكتاب المقدس للأب جورج سابا، منشورات المكتبة البوليسية، مرجع كاثوليكي، وده الغلاف الداخلي. في أول الكتاب خالص في الفصل الأول كتاب يدعونا وينتظرنا، أول سطر هو كاتبه الكتاب المقدس كتاب الصدارة عند المسيحيين، وقد دعي الكتاب The Bible أي الكتاب الرسمي. وقلنا الكتاب بمعنى هو ده النص المفروض ترجع له عشان تعرف أي حاجة، فيبقى هو ده معنى إنه كتاب الصدارة، مفيش مرجع أو مصدر أهم ولا أوثق ولا أقوى منه. كويس أوي. ده المرجع اللي جابه الأخ محمد فوريفر. الكتاب من سلسلة دراسات لاهوتية لبرنار سيسبويه. عنوان الكتاب الإنجيل الحي في الكنيسة، والكتاب من إصدارات دار المشرق ببيروت، والكتاب أيضا كاثوليكي. وده الغلاف الداخلي الكتاب، ودي معلومات الكتاب الداخلية. في الصفحة رقم 73 تحت عنوان الأولية دائما لكلام الكتاب. الأولية دائما لكلام الكتاب. طبعا الجزئية دي بتنفع في أكتر من جزئية فيما يخص الحوار الإسلامي المسيحي بشكل عام، لأنه هو هنا بيأكد إن في فرق ما بين تفسير النص والنص نفسه، ودي نقطة المفروض تكون بديهية. وبندخل بقى في موضوع زي ما قلت هو موضوع صراع كبير حتى عند المسلمين، فبنأكد مرة تانية إن أنت في عندك آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة.
هو عاوز يشكك، فلما يحب يشكك اللي في قلوبهم زيغ بيتبعوا المتشابه ويسيبوا المحكم اللي هو الكتاب، يعني أهم حاجة في الكتاب اللي بيأكد على رسالة الكتاب والموضوع الرئيسي للكتاب. فيبقى أنت لما تقع في خلاف حول التفسير بتجمع كل النصوص اللي ليها علاقة، هتلاقي ان في نصوص متشابهة وفي نصوص محكمة، بترد المتشابه للمحكم، او تشوف حد له سلطان في التفسير، يعني تفسيره ده لازم يكون له قيمة وتأخذ به، اللي هو النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه. المسيحيين بيقدروا يرجعوا للمسيح وأصحابه في فهم نصوص الكتاب؟ لا، يبقى كل ما بعد دول سواء. وخلي بالك ده أصل أصيل في الاعتقاد الإسلامي. الله عز وجل يقول والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، خلاص دي فئة، والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. يبقى اللي جاي بعديهم بعد الجيل الأول النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه، الشرط اتبعوهم بإحسان. لو ما فيش اتباع بإحسان يبقى كل اللي جه بعد زي بعض. المتأخر ده ملوش أفضلية إلا بالاتباع بإحسان. قدرت تثبت إنه متبع بإحسان يبقى رضي الله عنهم ورضوا عنه. فيبقى طب وانت ازاي هتقدر تثبت ان هم اتبعوا بإحسان؟ ان انت يبقى عندك التراث والتاريخ المتعلق بالنبي والصحابة عشان تقيس عليه كويس قوي. لكن بما ان اليهود والنصارى فقدوا هذا التراث المتعلق بمؤسس الدين واتباعه فيما يخص فهمهم للنص المقدس، يبقى كل اللي جه بعد زي بعض، ملوش افضلية في التفسير، ملوش سلطان في التفسير. انا غير ملزم بان انا اخد من تفسيره. خلي بالك الكلام ده والله عند المسلمين مؤصل له تأصيل شديد. احنا ليه بنقول ان الامام الطبري شيخ المفسرين؟ انه كان فاهم اصول التفسير وكان بيفسر بالاثر وهكذا، بيشوف الصحابة قالوا ايه وبيشوف النبي صلى الله عليه وسلم قال ايه وهكذا، ومن هنا جه قيمة تفسير الطبري. فهنا هو بيقول ايه بقى؟ ان كلام الكنيسة الجديد هذا مهما كانت ضرورته لا يدعي له من مكان فوق كلام الكتاب. يعني اهم حاجة نص الكتاب نفسه. وخلي بالك برضو النصارى بسبب ان هم واقعين في واقع ان انا تلقيت ايماني من مصدر وايماني هذا متأخر وفي حقيقته ليس نابعا من نص الكتاب، خصوصا فيما يخص الثالوث والتجسد، فانا اسقط ايماني اسقاطا على الكتاب، مش اني باخد ايماني من نص الكتاب. فانا لازم اشوف النصوص دي بشكل معين. طب يا جماعة ده في نصوص واضحة وصريحة ومحكمة. لا، عند النصارى بقى انا لازم اول المحكم عشان يتماشى مع المتشابه اللي انا دايما بلاقي ان في حوالين هذا النص خلاف. المسيحيين اللي امنوا بألوهية المسيح بيفهموا نصوص معينة بطريقة، والمسيحيين اللي ما امنوش بألوهية المسيح بيفهموا نفس هذه النصوص بطريقة اخرى على ضوء نصوص تانية واضحة جدا وصريحة انها ضد ألوهية المسيح وضد الثالوث. فالمسيحي عاوز يقلب الآية، يخلي النصوص اللي حواليها خلاف ليها معنى محكم عشان هو يأول النص المحكم المعارض بشكل يتوافق مع تفسيره. الله المستعان. فهنا هو بيأكد على فكرة لا، أيا كان كلام الكنيسة، أيا كان التفسير، أيا كان فايدته وضرورته وأهميته، لا يدعي له من مكان فوق كلام الكتاب. فالأناجيل وحدها تعطينا كلاما إنجيليا، ولا يدعي يوما تفسير لنص إنه يقوم مقام النص نفسه. يعني ما فيش أي تفسير يقوم مقام النص نفسه. يبقى بالتالي احنا ملزمين بالنص، والمفروض ما ينفعش تحمل النص أكتر مما يحويه من معاني. ولو النص متشابه وله أكثر من معنى يبقى نرجع للنص المحكم علشان نفض الخلاف. أو في النهاية إذا كان النص
هو أهم شيء وأفقدت النص مصداقيته وموثوقيته، يبقى خلاص هو وكل اللي مبني عليه ساقط. هنا بيقول لك كذلك الكلام العقائدي فإنه ليس سوى واسطة في خدمة تفهم الوحي المدون في الكتاب. يعني أهم حاجة الوحي المدون في الكتاب. طب لو احنا أثبتنا أنه مش موحى به من الله، أو أنه حصل له تحريف، أو أثبتنا أن خلاص هذا الوحي المدون من البداية لم يبقى كما هو مع مرور الزمن. تحت هنا بيقول فكلام الكنيسة لا يقوم يوما على مستوى واحد، وكلام الكتاب الملهم ولا يأتي قط معه بدور ثانوي مزدوج، اللي هم الاثنين راسهم براس بعض. لا، مرجع تاني مهم رغم انه كتيب صغير لكنه مهم جدا. هل الكتاب المقدس وحده يكفي؟ كلمات حول التقليد الكنسي. الكتاب ده من إصدارات كنيسة الشهيد العظيم ماري جرجس سبورتنج اسكندرية، يعني تابع للكنيسة القبطية الأرثوذكسية. المؤلف نفسه مش مكتوب على الكتاب، مكتوب مراجعة وتقديم نيافة الأنبا رفائيل أسقف العام. فيبقى بغض النظر مين المؤلف، الكنيسة القبطية الأرثوذكسية قالت إن ده بيمثلنا، والمفروض إن المؤلف كان بروتستانتيا ثم تحول إلى الأرثوذكسية. وده غلاف الكتاب من الداخل، ودي معلومات الكتاب. في الصفحة رقم 22 بعدما تكلم عن مصادر التقليد بيتكلم عن الكتاب المقدس، فبيقول يحتل الكتاب المقدس المكانة الأولى بين مصادر التقليد، وله كرامة أكثر بين مصادر التقليد، يعني كله تابع للكتاب المقدس. بعدين بيتكلم شوية عن إيه هو الكتاب المقدس. في الصفحة اللي بعديها بيقول هذه المجموعة من الكتابات موحى بها من الروح القدس، أو بمعنى آخر هي أنفاس الله، اللي هو ثيوبنيوستوس اللي اتكلمنا عنه قبل كده. وهي الكتاب المقدس، الأصفار دي، الكتابات دي، وهي تعبر عن الحق الذي من عند الله. الأصفار المقدسة هي الكتابات التي كتبتها الكنيسة. ودي نقطة تانية وأكدنا عليها كتير قوي، فكرة إن كان في كنيسة قبل ما يبقى في كتاب، فالكنيسة تحمل الإيمان قبل ما الكتاب يتكتب أصلا. بس يا جماعة مع مرور الوقت الكنيسة حصل ما بينها وما بين بعض انشقاقات وخلافات وحرمات. طب نرجع لإيه علشان نعرف دلوقتي أنهي كنيسة هي اللي صح؟ لو الكنيسة دي بالفعل كان ليها تاريخ وتراث مستقل عن الكتاب المقدس، تقدر من خلاله زي ما قلنا يرجعها للمسيح عليه السلام وتلاميذه علشان نعرف اعتقادهم وتفسيرهم للنصوص المقدسة، المشكلة يمكن كانت خلصت. يبقى احنا كان هيبقى عندنا مصدر موازي للكتاب. لكن دلوقتي هو بيقول لك لا، ده الكتاب هو الأهم وهو الأقوى وهو الأصح وهكذا. يبقى الأصفار المقدسة هي الكتابات التي كتبتها الكنيسة لتعبر بأمانة عما أعلنه الله لها. يبقى لو احنا عايزين نعرف اعتقاد الكنيسة هنرجع للكتاب اللي الكنيسة كتبته. طيب لو الكتاب ده فقد مصداقيته وموثوقيته، والمفروض انت بتدعي ان هو شيء يدل على ان هو ده المصدر اللي الكنيسة دونته وحفظت فيه الإيمان، طب لو المصدر ده فقد مصداقيته وموثوقيته، ده معناه ان الكنيسة لم تقدر على الحفاظ على إيمانها. خلي بالك النقطة دي مهمة جدا. الكنيسة كتبت الكتاب المقدس لتعبر بأمانة عما أعلنه الله لها، يبقى الكنيسة ليها إيمان قبل ما الكتاب يتكتب، ماشي، وكتبت هذه الأسفار لتحفظ في هذه الأسفار الإيمان. لو الكتاب ده ما تحفظش يبقى الإيمان ما تحفظش. وكما قلنا سابقا فالكنيسة هي التي قدمت لنا الكتاب المقدس، ماشي، يبقى المفروض تحافظ على الكتاب المقدس، يبقى المفروض في دليل على مصداقية وموثوقية الكتاب المقدس، يبقى اللي في الكتاب يوافق اللي هي عليه مدام هي اللي كتبته. يبقى فكرة ايه بقى؟ ان الكنيسة والكتاب كأنهم كيانين مقابلين، ما ينفعش ده يخالف ده او ده يخالف ده، فلو ده سقط يبقى ده سقط. وقانونية الأسفار واعتبارها جزءا من الكتاب المقدس أو عدم قانونيتها تم إقراره بسلطان الكنيسة، ماشي، والله احنا اللي كتبنا الأسفار، احنا اللي هنحدد. طب احنا مش عارفين نحدد، يبقى أي كلام فاضي، يبقى ده كله مجرد ادعاء.
يبقى ده من ضمن أدلة ان انتوا ما قدرتوش تحافظوا على دينكم. طيب، ولكن الكنيسة بسلطانها قامت بعملية فرز الكتابات وأعطت ختم موافقة لتلك الكتابات التي عبرت بأمانة عن الإيمان والتي آمنت بها الكنيسة واختبرتها دائما. يبقى في تقابل ما بين الاثنين. فلو سقط الكتاب يبقى ده دليل سقوط الكنيسة وإنها لم تستطع الحفاظ على إيمانها. آخر كتاب هنقرأ منه النهاردة كتاب بعنوان الوحي الإلهي للكتاب المقدس بقلم آرثر بينك، وده مفروض مرجع بروتستانتي. ده الغلاف الداخلي. الكتاب اسمه The Divine Inspiration of the Bible لآرثر بينك، كتاب مترجم من اللغة الإنجليزية. ودي معلومات الكتاب. في الصفحة رقم 5 في بداية الكتاب خالص في المقدمة بيقول كلام في غاية الأهمية: المسيحية ديانة كتابية، فهي مؤسسة على الصخر المنيع للكتاب المقدس. يعني ايه المسيحية ديانة كتابية؟ يعني مؤسسة على الكتاب المقدس. يعني ايه؟ هو مش احنا لسه قايلين ان الكنيسة هي اللي كتبت الأسفار؟ يبقى كان في كنيسة وكان في إيمان موجود قبل ما الأسفار تتدون، مش ان كان في كتاب قام عليها الإيمان والكنيسة. خلي بالك الموضوع ده مهم. لما بنيجي مثلا نتكلم عن الاعتقاد الإسلامي، العقيدة الإسلامية، وبنجيب الروايات اللي بتقول إن الصحابة تعلموا الإيمان قبل القرآن، هل ده معناه إن الإسلام مش ديانة كتابية؟ مصطلح ديانة كتابية ليها مفاهيم كثيرة. من ضمن مفاهيمها إن الديانة دي ليها كتاب مقدس تقدر ترجع له علشان تعرف العقائد والشرائع والأخلاق والمعاملات. كويس. طب بشكل تاريخي الدنيا قامت ازاي؟ هل القرآن كان بينزل فيعلم الناس العقيدة فتبقى ديانة مبنية بشكل مباشر على النص القرآني؟ احيانا ده كان بيحصل. وفي احيان اخرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان بيعلم العقيدة وبعدين القرآن الكريم ينزل موافق او ايا كان. ففي النهاية نقدر نقول ايه؟ ان في مؤسس الدين النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان بيعلم العقيدة والشريعة والأخلاق والمعاملات، والقرآن الكريم كان بينزل عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو كتاب المسلمين المقدس. وفي هذا الوحي الإلهي أيضا تعليم للإيمان والشريعة والأخلاق والمعاملات، والاثنين متسقين ومتوافقين وقائمين سويا. كويس أوي. وبالتالي لما يجي المسلم دلوقتي يبرهن على اعتقاد معين بيقدر يجيب ان القرآن الكريم قال كده فهو ينص على اعتقادي، لان اعتقادي لا يخالفه، فهو مصدر من مصادر التشريع، سواء انا اتعلمته من النبي بشكل مستقل والقرآن يؤيده ويدعم ده، او قرأته في القرآن وتعلمته. هي الاتنين بيوصلوا لنفس النتيجة. بخصوص بقى المسيحية في نقطة هامة جدا، ان حتى لو الكنيسة كتبت الأسفار فاحنا بنتكلم عن أسفار العهد الجديد اللي الكنيسة كتبتها. طب قبل العهد الجديد ما هو كتاب الكنيسة المقدس؟ أسفار اليهود المقدسة. ودي نقطة في غاية الأهمية. لو أثبتنا ان العهد القديم محرف وفاقد مصداقيته وموثوقيته والعهد الجديد قائم على العهد القديم، يبقى انت هدمت المسيحية حتى قبل تدوين أسفار العهد الجديد اللي بترجع لأسفار العهد القديم. ففي النهاية أثبتت تحريف العهد القديم هدمت المسيحية، أثبتت تحريف العهد الجديد هدمت المسيحية. إثبات تحريف كتاب الديانة المقدس يعني أن هذه ديانة باطلة لم تستطع الحفاظ على إيمانها. نفس الكلام بالنسبة للمسلمين. لو أنت أثبتت أن القرآن الكريم محرف يبقى المسلمين ما قدروش يحافظوا على دينهم، يبقى ما ينفعش تعتنقوا. فهنا كلامه صحيح، سواء قلت ان المسيحية ديانة كتابية لانها مؤسسة على العهد القديم، او المسيحية ديانة كتابية لان الكنيسة دونت اسفارها اللي بتمثل ايمانها، فبالتالي ايمان الكنيسة والايمان اللي موجود في الكتاب المقدس لازم يكون واحد، وإن لو الكنيسة حافظت على إيمانها يبقى حافظت على كتابها، ولو ما حافظتش على كتابها يبقى ما حافظتش على إيمانها،
يبقى في النهاية سقوط الكنيسة بسقوط كتابها. الاتنين مرتبطين ببعض، ما ينفكوش. ما ينفعش الكنيسة تبقى على حق وكتابها محرف وباطل ومالوش مصداقية وموثوقية، ما ينفعش، لازم الاتنين مع بعض. فهنا هو بيأكد على ده بشدة، بيقول: ونقطة البداية لكل مناقشة عقيدية يجب أن تكون الكتاب المقدس. وكل هذا الصرح الضخم للحق المسيحي يقوم ويثبت أو يسقط على أساس الوحي الإلهي الكتاب المقدس. يبقى أنت لازم تثبت إن الكتاب المقدس موحى به من الله، وإن الوحي ده ظل محفوظا علشان تقدر ترجع له وتستقي منه. لكن لو أثبتنا إن الأسفار دي أصلا مش مكتوبة بوحي، خصوصا أسفار العهد الجديد، أو حتى لو كانت أصلا مكتوبة بوحي لكن هذا الوحي لم يظل محفوظا، خلاص يبقى هذا الصرح الضخم المسيحي يسقط بسقوط إيه؟ وحي الكتاب المقدس. إن هذا الوحي موجود ابتداء وظل محفوظا. المسيحي لازم يثبت الاثنين. لو ثبت الأولاني وما قدرش يثبت التاني يبقى المسيحية سقط. هنا بيقول: من غير المجدي مناقشة أي عقيدة يعلمها الكتاب المقدس ما لم تكن مستعدا للاعتراف وبلا تحفظ أن الكتاب المقدس هو محكمة الاستئناف النهائية. يعني إيه الكلام ده؟ يعني زي ما الشيخ رحمة الله الهندي قال، وزي ما انتهج في مناظرته، احنا مش هنتكلم في عقيدة قبل ما نتكلم في مصداقية وموثوقية الكتاب. والله أثبتنا أن الكتاب موحى به من الله ولم يصبه التحريف ولم ينسخ، نشوف بقى إيه اللي فيه ونشوف هنقدر نثبت من خلاله العقائد المسيحية ولا لا. أما لو كان الكتاب المقدس أصلا محرف وملوش مصداقية وموثوقية، وبما إنه محرف يبقى ما نقدرش نرجع له علشان نعرف العقيدة، يبقى لازم نشوف مرجع غيره. لأن زي ما قلت قبل كده إن كأن النسخ مرتبط بالضرورة بالتحريف، بمعنى انه لو محرف يبقى اكيد منسوخ، ما ينفعش اخد بيه، لازم اخد بحاجة تانية. هو ده معنى النسخ، لكن مش بالضرورة ان حاجة تكون منسوخة تكون محرفة، بس لو هي محرفة بالضرورة تكون منسوخة. فهنا بيقول ايه؟ الاول سلم بكون الكتاب المقدس هو استعلان إلهي موحى به من الله، وإنه رسالة تنقل فكر ومشيئة الله للبشر. لازم نسلم بده الأول عشان نستقي منه عقيدة. فسوف تجد لديك نقطة انطلاقة ثابتة يمكن أن تتقدم منها إلى ميدان الحق ومجاله. سلم بكون الكتاب المقدس معصوما من الخطأ وغير محرف، فسوف تصل إلى موضع تجد فيه أن دراسة محتوياته عملية ومفيدة. برافو. طيب لو الكتاب المقدس مش معصوم من الخطأ، يعني فيه أخطاء، ولو الكتاب المقدس محرف، يبقى دراسة محتوياته عملية غير مفيدة. يبقى دي قاعدة، لو الكتاب المقدس فيه أخطاء يعني دليل إنه بشري مش بيعلمنا تعليم إلهية، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الخطأ والتناقض والاختلاف عنصر بشري، عنصر بشري يبقى فيه حق وباطل والدنيا ملخبطة، مش هنعرف نوصل للحق. يبقى لو فيه خطأ أو لو هو محرف يبقى دراسة محتوياته عملية غير مفيدة. بس كده. يبقى احنا من خلال هذه الاقتباسات أكدنا على نقاط كثيرة جدا جدا، أهمها إن الكتاب المقدس هو أهم وأول وأقوى وأفضل مصادر التشريع المسيحي، إن الكنيسة والكتاب راسهم براس بعض، لو سقط الكتاب سقطت الكنيسة، لو قام الكتاب قامت الكنيسة، وإن لو الكتاب المقدس فيه أخطاء أو محرف مفيش داعي ان احنا ندرسه، ومفيش داعي ان احنا نستشهد منه، ومفيش داعي ان احنا نقتبس منه. يبقى لو الكتاب محرف فدراسة محتوياته عملية غير مفيدة، وان لو الكتاب المقدس سقط المسيحية تسقط.
لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجبني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون أو بايبال، أو حتى قم بالانساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.